السلام عليكم ورحمة الله، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الحلوى دوازاتاي اللي كتجي لذيذه خطيره بالمذاق. حضروها هكا لشرب الشاي اولا طبيله ديال العيد ديالكم. بتحميرة الوجه الصراحه كتجي رائعه وكتستحق انكم تجربوها، وبواحد المذاقات اللي غادي نضيفهم اللي كيعطيها واحد اللذه ومذاق اللي لا يقاوم. صراحه سجلوا الوصفه عندكم، غادي تحتاجوها اكيد، وانا متاكده الا جربتوها غادي تولي ادمان وغادي تبقاو دائما تجربوها. وما نطولش عليكم اخواني اخواتي، ما تنسونيش من لايكاتكم للتشجيع، واشتركوا في القناه الا كنتم مشتركينش، وندوزو مباشره للمكونات كذلك طريقه التحضير. في اول مرحله غادي نحتاجو الكوك اللي كيعطيها واحد المذاق اللي غزال غزال بزاف لهاد الحلوه هادي. عندي هنا كاس ديال الكوك، الكاس ديال العنبه، غادي ناخذو غادي نحمرو مع التحريك المستمر حتى كياخذ هذا اللون هذا الذهبي. وردوا معاه البال، راه دغيا كيتحرق، يعني ردوا معاه البال حتى كيتحمر بهذا اللون هذا. ومن بعد غادي نطحنو واحد شويه حيتاش عندي انا الكوك شويه غليظ. صافي هنايا في القصريه ديالتي غادي نحتاج 250 غرام ديال الزبده. انا استعملت هنايا اللذه كيف ما كتشوفوا، انا دائما كتعجبني هكا الزبده ديال اللذه في الحلويات. عندي هنايا كاس مع مش ديال السنيده، وانتم السنيده على حسب الذوق. عندي كذلك كاس ديال الزيت، وعندي كذلك كاس ديال البسكوي اللي كانت بقى ليا من واحد التحليه اللي كنت شاركتها معكم قبل. غادي نخلي لكم الصوره ديالتها الفوق باش تشوفوا. وعندي جوج بيضات، وغادي نضيف هنايا على ديك الزبده السنيده واحد ساشي ديال سكر فاني وقبيصه ديال الملحه لتصحيح الذوق. وعندي ساشي ديال خميره الحلويات غنخليها يعني في اخر مرحله. صافي غادي نخدم هذيك الزبده مزيان مع ديك السنيده. هنا صراحه الزبده كانت عندي شويه بارده، فمن الاحسن تخرجوها قبل من الثلاجه باش كتعاونكم هكا في الخدمه. صافي كنخدمها وكنضيف ليها داك الكاس ديال الزيت، وكنخدم كلشي مع بعضياته بهذا الشكل هذا، يعني حتى كيولي داك الخليط بحال شي بوماد بهذا الشكل هذا. كنحاول يعني نخدمها مزيان، ومن الاحسن السنيده تكون رقيقه باش كتعاونكم. صافي من بعد غادي نضيف جوج ديال البيضات. تبارك الله هاد الحلوه راه كتخرج لنا كميه اللي وفيره، والمذاق ديالها ما نعاودش لكم كيفاش كتجي، فغير جربوها وحكموا. الصراحه كيجي مذاقها زوين بالاضافه ديال ديك البسكوي اللي طحنت، وكذلك داك الكوك اللي محمر ومطحون كيعطيها واحد المذاق اللي رائع جدا. مذاقها كيجي زوين بزاف، فغير جربوها، انا متاكده غادي تعجبكم. صافي هنايا من بعد ما خدمت المكونات كيف ما كتشوفوا، ضفت البيض خدمته. صافي غادي نضيف دابا البسكوي، وغادي نضيف كذلك الكوك، و كيبقى لكم يعني الاختيار. الا ما بغيتوش هكا تضيفوا البسكوي ف تستغناو عليه. عندي واحد المعلقه صغيره ديال بافو، اي حبوب الخشخاش. صافي غادي نخدم المكونات مع بعضياتهم، والريحه ما نعاودش لكم في هذه المرحله هذه الريحه ديالها يا سلام يا سلام. صافي من بعد غادي نضيف يعني الدقيق بالتدريج اللي غادي يكون عندي بطبيعه الحال مغربل، يعني الدقيق يكون خاص بالحلويات. غادي نضيفو تدريجيا. وديك الساشي ديال خميره الحلويات، يعني كتضيفوا غير ساشيه وحده باش هذيك الرشمه اللي كنديروا في بداك المرشم يعني كتبقى هكا واضحه. الا درتو يعني جوج خمارات فما كتبقاش لكم واضحه ديك الرشمه كيف ما غتشوفوا. صافي غنخدمو تدريجيا هكا، غير ما غاديش نعجنوا الحلوه كما كتعرفوا هي ما كتعجنش، يعني غير برؤوس الاصابع كنخدموها والعجينه كتكون رطبه. وما تنساونيش اخواني اخواتي الا عجبتكم هاد الحلوه او هاد الفيديو، ما تنساونيش من داك اللايك. جزاكم الله كل خير. صافي غادي نجمع العجينه ديالتي بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا، هذا هو القوام ديالها اللي تحصلت عليه. يعني كتكون العجينه ديالتي رطبه ماشي خفيفه وماشي قاصحه، يعني بهذا القوام هذا بهذا الشكل هذا. صافي غادي نغطيها بواحد البلاستيك وغادي نبدا نشكل فيها. هذا هو المرشم اللي غادي نخدم معاكم، اولا الطابع كنظن راه موجود في كل بيت. هاد الطابع هذا ولاو متوفرين دابا بكثره، هاد الطوابع هادو يعني عنده جوج وجوه، يعني وجه ديال الشهده
والوجه الاخر ديال ديك الورده بحال هذا الشكل ديال الدوزام هكا. الصراحه كيجي هذا المنظر ديال هذه الحلوه زوين بزاف، راقي ومميز. صافي وهنا الا بغيتو هاد الحلوه تجيكم يعني كيف ما جاتني انا بهذا الشكل هذا، راه تبارك الله كتجي هكا عاطيه للعين، وكتجي هكا كبيبره شويه ماشي صغيره. انا وزنتهم صراحه، درت فيهم 28 غرام للحبه. يعني الا بغيتو هاد الشكل هذا وكان عندكم الميزان فديروا 28 غرام في الحبه، كتجيكم هكا زوينه وعاطيه للعين. صافي غادي نستمر، غنحاول هكا نشكل شحال من كره، كنعبرهم وكن نديرهم هكا كويرات. غادي نجيب اللاطه ديالتي، غادي ندهنها بشويه ديال الزيت ماشي بزاف. صافي غادي نشكل الكويرات ديالي وغادي نبدا نطبعهم بالطابع. والطابع ضروري ومؤكد دوزوه في الدقيق عاد طبعوا به الحلوه، لان كيلصق ماشي ما كيلصقش، ضروري دوزوه في الطحين بهذا الشكل هذا. يعني غالبا كيلصقوا هاد الطوابع هادو، فاستعنوا بالدقيق. وحيله اخرى الا بغيتوه ما يلصقش لكم، فالطاوه تكون هكا ما تفرشوش ليها الورق ديال الطبخ، يعني ديروا ليها غير شويه الزيت هكا دهنوها وحطوا الحلوه ديالتكم. الا درتوا الورق ديال الطبخ يعني كتهزوها مع داك الورق ما كيعاونكمش الصراحه، فهكا كتثبت الحلوه في اللاطه يعني كفكره وصافي باش تنجح معكم الحلوه 100%. صافي غنستمر بهذه الطريقه هذه، وفي هذا الاثناء الفران راه شاعل وناقص العافيه. صافي كنحاول هكا نضغط بالاصبع ديالي في الوسط، اولا كتستعنوا بشي عود خشبي باش في الاخير كنزينوها. وتقدروا تقدروا ديروا كاوكاو هكا في الوسط، الا ما بغيتوش هاد التزيين هذا ديروا كاوكاو في الوسط اولا لوزه. صافي كنستمر. الطاوه اللي دخلتها الفران، الطاوه تبارك الله راها كبيره، وهذه الطاوه متوسطه. أنا عندي فران يعني كبير، فران ديال الغاز. صافي كنستمر بنفس الطريقه حتى كنسالي الكميه ديالتي كامله. هنا استعنت بهذا العود هذا الخشبي. صافي وكندخلهم الفران يطيبوا على عافيه تكون مهيله، وكنراقبوا الحلوه ديالتنا غير كتاخذ داك اللون الذهبي. صافي كنخرجوها من الفران يعني بهذا الشكل هذا، ما كنخليوهاش يعني تحمر بزاف. يعني تبارك الله شوفوا معايا راه طابت على خاطرها، كتنقصوا عليها البوطه وكتخليوها طيب على خاطرها باش كتجيكم القوام ديالها كيجي هكا تجي هشيشه ومقرمشه في نفس الوقت. صافي هنا التزيين اللي غادي ندير، هنا خديت الشكلاط الكحل ذوبته وضفت ليه شويه ديال الزيت. صافي غادي ندير نعمر هذوك الحفيرات اللي في الوسط بهذا الشكل هذا. تقدروا ديروا الشكلاط الابيض يعني اللي يعني لكم الاختيار في التزيين. وهنايا غادي ناخذ هذا العقيق هذا وغادي نحاول نزين به هكا في الوسط. انا واحد الكميه درت ليها العقيق، وواحد الكميه درت ليها اللوز اللي عندي ديجا محمر. يعني التزيين كيف ما قلت لكم يعني كيبقى اختياري. صراحه كتجي رائعه في المنظر ديالها، وكتجي لذيذه ما تشبعوش منها بداك الكوك المحمر وداك البسكوي. فتخيلوا معايا المذاق ديالها كيفاش غادي يجي. الصراحه كتستحق انكم تجربوها. انا كيف ما كتشوفوا راه درت ليها لوزه من فوق داك الشكلاط، وانتم اختاروا يعني التزيين اللي كيناسبكم ديروه، يعني اللي متوفر عندكم ديروه. كيف ما قلت لكم تقدروا ديروا كاوكاو يعني من الاول اولا لوزه من الاول وهي خضراء، اولا كتستغنوا على هذا التزيين هذا وكتخليوها غير هكاك. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، وصلنا للنهايه ديالو. كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم، وكنضرب لكم موعد لوصفات جداد بحول الله. الى اللقاء.